إن العديد من الطرق العصرية المستخدمة لإخماد حريق ليست جديدة حقا. ما إن كان هذا مناسبا أم لا، فنحن نبحث عن طرق باستخدام الماء أو عن طريق خنق النار وحتى باستخدام الرمل، لكن العقل المبتكر يشعل طرقا جديدة لإخماد الحريق. في شهر مايو من عام 2015 تخرج كل من سيث روبرتسون وفييت تران من قسم الهندسة في جامعة جورج ميسون بعد أن أكملا مشروع التخرج خاصتهما، الذي كان عبارة عن دراسة أولية عن كيف يمكن إخماد الحريق بشكل فعال باستخدام الأمواج الصوتية. إنهما يطلقان على آلتهما التجريبية اسم مطفأة حريق بالأمواج الصوتية، كما أنها تشبه آلة صغيرة من فيلم خيال علمي. ينضمان إلينا الآن من ولايتي ماساتشوستس وفيرجينيا. شكرا لانضمامكما إلينا. مرحبا مو. شكرا، سعيد بكوني هنا. هل يمكنكما أن تصفا بتعابير بسيطة كيف يمكن للصوت أن يخمد حريقا؟ تتذبذب النار بتردد معين، لذلك قمنا نوعا ما بمطابقة هذا التردد بطريقة مدمرة. إنه نوع من إعادة ابتكار ما كنا بحاجة إليه، وأقصد هنا مطفأة حريق. ما تقوم به بشكل أساسي هو أنها تستخدم ترددات صوتية منخفضة لإخماد الحرائق الصغيرة. أولا